السلام عليكم زبناء British Équipement، كنتقاسموا معكم هذه الفرحة ديال l'arrivage جديد ديال 6 شهر 8. كيف ما وعدناكم ووعدنا les clients fidèles ديالنا بانه غادي نجيبوا لهم les combinés. Donc les combinés ها هما جبناهم بكمية محترمه. Donc كي كتشوفوا معايا راهم باقيين جداد، اللهم بارك. هانتوما شوفوا هادي la marque Samsung، شوفوها معايا la marque Samsung باقية جديده، اللهم بارك. كما عودناكم دائما بالجودة وبالمونتاج ديال ال UK، montage ديال الانجليز. Alors كاينين في جميع الاحجام les combinés وفي جميع الالوان، d'accord. كاين ال gris، كاين الابيض، كاين الكحل، كاين ال gris noir. Donc كتشوفوا معايا Hisense هادي حتى هي من les combinés اللي مطلوبين بزاف. Donc شوفوا معايا، alors كي كتشوفوا معايا راه grade C، وال grade C باللغة اللي كتعني باقية جديدة jamais utilisée. Donc voilà، donc كتشوفوا معايا كنحلوا ليها l'emballage ديالها. Voilà. Donc هانتوما كتشوفوا معايا اللهم بارك باقية جديدة، d'accord. وكاينه عندنا واحد الحبة بالنسبة للناس اللي وصونا على شي réfrigérateur américain ويكون كلاسيك بهاد les poignées هادي. شوفوا معايا مونبوليي، هادي واحد la marque ديال فرنسا، دايوغ دايرين على المدينة ديال مونبوليي، وراها مونتاج ديال الانجليز، واخا تكون مصنوعة في فرنسا راها مونتاج ديال ال UK. كتشوفوا معايا اللهم بارك باقية نقية. شوفوا نظرا لل transport كيكون طويل شوية، من الاحسن كان emballer يوها مزيان. كتعاينوا معايا ها هما اللهم بارك باقية جديدة، وال design ديالها شفتوها كي design classique بالنسبة لهادو les poignées، والله الا لا original. بالنسبة لل combiné Bosch ها هي، هادشي اللي كتشوفوا معايا راه ديال l'emballage، ها هو كيتحيد كتشوفوا، حيت حنايا بغينا نتقاسموا معاكم اول لحظات ديال l'arrivage الجديد. Voilà، donc كي قلنا لكم كاينه كمية محترمه من les combinés. الناس اللي معنا sur مراكش مراكش التحقوا بنا بمحلاتنا اللي محل كاين في عين مزوار ورا la gare ديال ال train حدا اسواق السلام، والمحل الثاني كاين حدا فران تراب في سوكوما، في الدخلة ديال سوكوما. Une fois تديروا في Google Maps British Équipement كيخرجوا لكم العناوين بجوج. مرحبا. وبالنسبة لناحيه المحل، فاذا انطلقتوا من جهة المسرح الكبير لمدينة مراكش كتخليو محطة القطار على اليمين ديالكم، الشارع الحسن الثاني كتوجهوا مباشرة، غدوزوا على اسواق السلام على اليسار ديالكم، فعند الدور الاحمر غدوروا على اليسار ديالكم وغتخليو la maison Honda على اليمين ديالكم، غتوجهوا بضع امتار وغتبان لكم اللوحة الاشهاريه ل British Equipment، فاش تدوروا على اليمين وغتلقاو راسكم مباشرة امام المعرض الكبير ل British Equipment. حنا في انتظاركم طيلة ايام الاسبوع من 10 صباحا الى 10 ليلا. الى اللقاء.